بكم ان شاء الله يا رب يعجبكم نهارنا اليوم. دوزنا اليوم ان شاء الله في البحر، بحر سيدي عابد خارج من جديدة. دابا غادي يلا اكتشفت واحد البلايصه زوينه سبحان الله العظيم. فيها واحد شوفوا الله كيفاش كيدير. غادي بها باقا تما اشراق مقابليها ياك باش يدير البحر نيت. شو المنظر كيفاش داير. سبحان الله العظيم. والله تبارك الله الموج خارج بيض. البحر هذا كيدوز عندي الماء. المهيج مع السلامة. ان شاء الله يا رب تعجبكم. اذا عجبكم ديروا لي لايك، خليو لي تعاليق زوينه، ديروا اشتراك. مع السلامة الفيديو الجاي ان شاء الله.